أيا رحمن علمنا كتاب الله والسنة. أيا رحمن علمنا كتاب الله والسنة، وعلما نافعا زدنا، وللأعمال وفقنا. وعلما نافعا زدنا، وللأعمال وفقنا. وحسن أمر دنيانا، وحسن أمر أخرانا. ومن نار الجحيم قنا، جنان الخلد أدخلنا. ومن نار الجحيم قنا، جنان الخلد أدخلنا. على الإيمان ثبتنا، وبالإحسان جملنا. على الإيمان ثبتنا، وبالإحسان جملنا. من الأدناس طهرنا، إلى الإسلام أرشدنا. من الأدناس طهرنا، إلى الإسلام أرشدنا. إلى الإسلام أرشدنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.